اهل ديالى، جبنا لكم الكرسي. عائلة ما نعرفهم ولا يعرفونه، جبنا لهم الكرسي. هسه راح نسلم لهم اياه وراح نشوف عندهم برتقال لو ما عندهم. يقولون البرتقال خلص بدياله. لا، موجود. يخلص كل برتقال العالم ومال دياله يبقى. اهل الخير. يلا خلينا ناخذ الكرسي، بس قبلها لازم نسوي شغله ضروريه. احنا ما نروح ايدينا خاليه. لازم ناخذ ويانا مسواق. انا راح اخذ التمن. وانا راح اخذ الزيت. وانا راح اخذ الشاي. وانا راح اخذ المعجون. الخل. هذا اندومي للجهال. حلو، وهذا ملح. هذا العدس. حلو، تعال خلينا نكمل بعد. هاي شعريه. يلا حتى يسوون لنا برياني. عود نسينا الفاصوليا، جيب الحليب. اليوم نريد نتريق برتقال، عندكم ريوق برتقال؟ موجود. يلا خلينا نشوف. الوالد، وين الوالد؟ موجود؟ يا الله. اجر يم رب العالمين، شكرا. الله يبارك فيك، لا هذا قليل بحقكم، تستاهلون اكثر. ان شاء الله دوم قليل بحقكم، قليل بحقكم، اهم شيء انتم بخير. واجب جبناه فرحتونا. الله يسلمك، ان شاء الله دوم. والله العظيم. وهذا يعني قليل هذا بحقكم. فضلكم ما انساه ابدا، والله للموت. هذا اقل شيء. وانا ما عندي غير الله. والله العظيم الشباب ما ناسيكم ابد. جايب لكم هماتين سله غدايه بالسياره، هسه اجيب لكم. هاي سله غدايه بسيطه. هذا برتقال. شيء جاري. بسيطة، مثل برتقال، والله العظيم انا اللي فرحت من جيت. الله يسلمك، احنا بعد. كنت قاطع الامل، بس الامل يم الله، وانا رجال مؤمن وصايم وصايم. ويحفظ لك العائلة ان شاء الله الله. يسلمك، انا عسكري. متقاعد انا، بس الضرب عكس وياي، انا كنت اطلع العالم واساعد الناس. ستوتي بعتها، اراضي بعتها، محلي بعته، من وراء هاي الوقعه، ولا حد يساعدني ولا حد يقول اي شغله. بسيط قدمناه لك، وان شاء الله بالايام الجاية انا ما اقصر وياك والشباب. عيدك من الدولة. الله يسلمك. أمانة الله ورسوله، والله بعيدا عن الكرسي، بعيدا عن كل التبرعات اللي جمعوها، ما جمعوها كاش، يعني فلوس ملموسة بالإيد، هم اللي جمعوها عن طريق حساب مصرفي. حساب مصر. الحساب المصرفي موجود بالبنك، البنك ما يرضى يسلمهم هذه الفلوس، الفلوس لحد الان موجودة بالبنك، ما راضين يسلموها لهم، ينتظرون بس يسلموها لهم مباشرة يتم توزيعها بالشكل المضبوط. بالضبط، ان شاء الله. فتحول هذا الموضوع، تحول لوزارة العمل والشؤون الاجتماعية. وزارة العمل راح تشكل لجنة ونشوف نسبه المعاقين بكافة الحال ان شاء الله. هذا الهدف الرئيسي، هم ما دخل بجيبهم فلس، ذولا قريب كلش قريبين علي، اصدقائي المقربين، يعني مو مثلا انا سامع اخبار عنهم عن بعد، لا انا قريب منهم فاعرف كل الزين هم شنو بداخلهم، شنو معدنهم، شنو اصلهم. الله يوفق ان شاء الله، ما يحسن عليك. فصارت عليهم هجمة اعلامية. بس الحمد لله، يعني ما قصرتوا. لا خلاص، والله هذا اقل شيء نقدر وما نقدمه. يسهل الموت. اريدك تدعي لنا بالصحة والعافية. ان شاء الله بالصحة والعافية. الله يسلمك. الله يعلم ما نشكو من الألم.